السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن عادل. النهاردة هنتكلم عن الايباد اير 2020 اللي نازل من شركة ابل من 3 شهور او 4 شهور تقريبا. خلينا برضه هنتكلم عن الايباد اير 4 بكل حاجة عنه، وبعد في الاخر هنتكلم مقارنة بينه وبين الايباد برو، الفرق، ولو انت معاك الفلوس دي تشتري الايباد برو 2018 او الايباد برو 2020 او تشتري الايباد 4 هيغني عنهم والكلام ده. فهنعرف كل حاجة بالتفصيل، بس قبل اي حاجة تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة عشان تفعل زر الجرس وصلك كل جديد. وما تنساش تدعمنا بكومنت عشان لو حابب حاجة نتكلم فيها. اول حاجة هنتكلم عليها هنا في الايباد اير 4 التصميم بتاع الجهاز. طبعا التصميم كله هنا جاي من المعدن. زي ما احنا شايفين السمك بتاع الجهاز نحيف جدا، بحوالي 6.1 ملم. ودوت حاجة شيك تخليك تشيلها معاك في أي مكان. ما هوش تقيل، تقدر تتحرك بيه في كل حتة. حتى لما بتيجي تشيله على ايدك وزنه مش تقيل، فتعرف تكتب عليه وما يتعبش ايدك بسرعة. هنتكلم هنا عن الجهاز من الخلف. جاي بكاميرا خلفية 12 ميجا بكسل. الكاميرا دي بتصور فيديوهات 4K ب 60 اطار في الثانية، وتصور 1080 ب 240 اطار في الثانية. طبعا في الخلف برضو بيكون في مكان عشان تحط الماجيك كيبورد اللي هو موجودة في ايباد برو 2018 وايباد برو 2020، ودي حاجة كويسة وبتضافوها في سلسلة الايباد اير، انك تحط الماجيك كيبورد. وبرضو الايباد اير 4 بيدعم البنسل من الجيل الثاني بتاع ابل. وهنا في نفس المكان برضو في عندك في الجنب بتحط القلم زي مغناطيس كده، بيشحن منه وبيثبت في نفس المكان على المغناطيس دوت من الجنب. الجهاز من الامام بيجي بكاميرا واحده 7 ميجا بكسل. الكاميرا دي كويسه طبعا، بتصور 60 اطار في الثانيه 1080، الجوده 1080. والشاشه هنا طبعا جايه من الزجاج، وجايه من نوع اي بي اس ال سي دي من نوع ليكويد ريتنا. الشاشه دي كويسه جدا بصراحه تحت سطوع اشعه الشمس. وطبعا بتيجي هنا بكثافه بكسلات 264 لكل انش. في الايباد برو كثافه البكسلات 265، فهو فرق بيكسل واحد، فانت مش هتحس اصلا بالبكسلات بين الاثنين. وهنتكلم برضو في الاخر عن المقارنه بين الحاجتين في الجهاز، وايه إيه افضل من التاني. حجم الشاشه هنا جاي 10.9 انش، وجاي بتردد 60 هرتز مش 120 هرتز. البصمه جايه مدمج مع زرار الباور اللي هو موجود تاتش اي دي فوق من الجهاز من الاعلى. مش موجود طبعا الفيس اي دي زي في الايباد برو 2018 ولا في الايباد برو 2020. بصراحه هنا البصمه تقيله سنه خفيفه، بس انت مش هتحس بالتقل دوت، يعني مش هتاثر معاك. مع اداء المهام اليوميه تيجي تفتح سريع عادي ومش هتاثر معاك ولا اي حاجه. خلينا بقى هنا نتكلم عن معالج الجهاز، والله هو بصراحه اقوى معالج من شركه ابل نزل حاليا، وهو الاي 14 بايونيك. المعالج ده موجود في ايفون 12 وايفون 12 برو وايفون 12 برو ماكس اللي هم لسه نازلين السنه دي. طبعا عارفين ان المعالج ده بيجي بمعماريه 5 نانومتر، موفر في الطاقه جدا، وما بيسحبش يعني من البطاريه كتير جدا. فانت هنا معاك معالج موفر للطاقة، ومعاك معالج رسومي بيشغل الالعاب على اعلى جودة، بيشغل المونتاج في اي برامج مونتاج بيشغلها معاك، وبتعمل ايديتنج للفيديوهات. حتى لو الفيديو دوت 4K بيعمل له ايديتنج عادي. فانت هنا معاك معالج جبار بصراحة. ده المهام اليومية في السوشيال ميديا هتقدر تتصفح براحتك. الجهاز مش بيسخن طبعا، لان ابل التبريد بتاعها ذاتي من في الجهاز من جوه، لها تقنية خاصة في التبريد. فانت هنا بصراحة واخد جهاز متكامل. طبعا هنا حجم البطارية بيجي ب 28.6 واط. طبعا قبل ما بتقولش البطارية جاية كام ملي امبير، بس البطارية هتكمل معاك اليوم كله وهتشتغل معاك عادي وهتطول معاك اليوم، فانت مش هتقلق منها انها تفصل منك لو انت بره في اليوم ولا حاجة. طبعا الايباد هنا بيدعم واي فاي 6 وبيدعم الجي بي اس، لكن للاسف ما بيدعمش الراديو. خلينا هنا بقى نتكلم عن المقارنة بين الايباد 4 2020 والايباد برو 2020، ونشوف ايه الفرق بينهم في الاداء وفي الكاميرات في تردد الشاشه وفي نوع الشاشه والكلام ده كله. اول حاجه هنا هو تصميم الجهاز واحد، نفس تصميم الجهاز في الايباد 4 2020، ونفس تصميم الجهاز في الايباد في برو 2018 او الايباد برو 2020. الجهاز كله جاي من المعدن هنا وجاي من المعدن هنا. الكاميرا الاماميه نفس الكاميرا الاماميه، والكاميرا الخلفيه هي نفس الكاميرا الخلفيه الاساسيتين، ما عدا طبعا الاختلاف في الكاميرا الخلفيه في الايباد برو 2020. الكاميرا الخلفيه في الايباد برو 2020 في كاميرا لايدر طبعا اللي هي الجديده، مش موجوده طبعا في الكاميرا مش موجود طبعا في الايباد 4. وموجود كاميرا الترا وايد في الايباد برو 2020.
بس بصراحة انت في الايباد اصلا مش يعني مش الايباد انت مش جايبه عشان التصوير، فانا هنا مش شايف ان هي النقطة ديت ممكن تخليك تروح تشتري الايباد برو 2020 وتسيب الايباد فور 2020 اللي هو الايباد اير. بصراحة الحاجة اللي ممكن تخليك تشتري الايباد برو 2020 عن الايباد فور هنا اللي هو تردد الشاشة طبعا جايب 120 هرتز، فانت لو حد هنا بيحب يرسم كتير على الايباد وبيكتب كتير بالقلم، فانت هنا بصراحة اختيار الافضل ليك انك تشتري الايباد برو 2020، لان تردد الشاشة هنا اعلى من تردد الشاشة في الايباد اير 4، لان الايباد اير 4 التردد الشعبي الشاشة بتاعته بيجي ب 60 هرتز، اما هنا تردد الشاشة بيجي ب 120 هرتز. وبصراحة ال 120 هرتز طبعا زي ما احنا عارفين سلسة عن ال 100 عن ال 60 هرتز. حجم الشاشة هنا 11 انش في الايباد برو 2020، اما في الايباد اير 4 الحجم الشاشة بتاعته بيجي ب 10.9 انش، هو يعني الاثنين نفس الحجم تقريبا ما عدا انش واحد في الحجم. طبعا في الايباد برو 2020 بيجي في طبعا معاه الفيس اي دي، وده صراحة الفيس اي دي اسهل من التاتش اي دي اللي هو موجود. انت ما بتحط الموبايل قدامك كده بيلقط وشك بيفتح على طول، مش لازم تحط صباعك فوق في الجهاز من فوق عشان تشغل البصمة اللي هي التاتش اي دي بتاعت ايباد فور 2020. فانا بصراحة لو انت حابب رأيي، لو انت حد عايز معالج قوي، طبعا ما تكلمناش عن المعالج هنا في الايباد اير 4، في الايباد اير 4 2020 A14 بايونيك، وهو اعلى من ال A12 بايونيك زي اللي هو موجود في الايباد برو 2020. لان الايباد برو 2020 جاي بنفس معالج اللي هو الايباد برو 2018. بس بصراحة في المونتاج لما بتيجي تستخرج الفيديوهات في الايباد برو 2020 بيكون اسرع من الايباد اير 4 2020 بلحظات، يعني مش حاجات كتيرة، ممكن 3 ثواني 4 ثواني بس اسرع منه. لكن في الالعاب الايباد اير 4 2020 كويس عن الايباد برو 2020. فانت هنا ليك حرية الاختيار، تختار الايباد اير 4 او تختار الايباد برو 2020، وانت اللي هتقرر لو انت حسب استخدامك. لو انت عايز تستخدم القلم كتير فانت هتختار الايباد برو 2020، لو انت عايز معالج اقوى فانت هتختار الايباد اير 4 ايباد اير 4 2020. ودي بس كانت كل حاجة عن الايباد اير 4 والايباد برو 2020. طبعا خلينا هنا نتكلم عن في سماعات ستيريو في الجهازين، بس هنا في الايباد اير 4 2020 في سماعتين، اما في الايباد برو 2020 موجود 4 سماعات. وطبعا هنا في الايباد برو الصوت عالي جدا، وبرضه في الايباد اير 4 الصوت بتاعه كويس وعالي، لكن هنا اعلى شوية. فبرضه يعني دي مش شايفها حاجة ممكن تخليك تروح تشتري الايباد برو عن الايباد اير. وبرضه ديت اذواق، كل واحد على حسب استخدامه وعلى حسب اختيار. خلينا برضه نتكلم ان الايباد اير 4 بيجي بالوان متعدده، منها الازرق اللي هو السماوي، وبيجي باللون النعناعي اللي هو الاخضر، وبيجي بلون الفضي، وبيجي باللون الذهبي. اما في الايباد برو 2020 بيجي باللون الجراي واللون الفضي واللون الاسود. فانت حسب ما تختار، لو انت حابب الوان جديده وموجوده عندك في الايباد اير 2020. وما تنساش تعمل لايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.